بالعكس، راح تكون لينا باش يساندونا ويكونوا معنا، parce que نعرفوا الجمهور الاتحاد العاصمة راح يساند الفريق تاعهم الدقيقة الاولى الاخيره، وان شاء الله راح نفرحوهم على الاخير ان شاء الله. 5 juillet لعبنا كاع المقابلات تاعنا، عندنا les repères تاعنا، والحمد لله اللاعبين حبوا 5 جويليا، وان شاء الله هذه فرصة باش ان شاء الله نفوزوا ونفرحوا مع الشعب الجزائري كاع.